السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفه اللي جديده وزوينه بزاف، تيبغيها الكبير والصغير وبطريقه سهله بسيطه، وغادي تنجح ان شاء الله معكم من اول تجربه. غادي نصايب معكم بريوات على حقهم وطريقهم، بقاو معايا. بريوات غنحتاج لهم كيلو ديال اللوز اللي طيبت الماء وخليته يغلى واحد دقيقه، ونقيته وخليته ليله كامله ينشف، ليله كامله باش ينشف مزيان يتحيد منه الماء نهائيا. قسمته على جوج، النص غادي نقليه. تنقليو دائما كما تتعرفوا اللوز يتقلى في زيت بارد غنخويه. وغادي نوضعو فوق النار، غنخلي النص الثاني غندير النص مقلي والنص خضر، وغادي نطحنهم. عندي كيلو ديال اللوز غادي نطحنو مع نص كيلو ديال سنيده. المهم المرحله الاولى غادي نحمر اللوز ونعاودو نتلاقاو. ها هو تقلى اللوز، انا في الاول جهدت عليه تسخن الزيت ومن بعد نقصت عليه تماما، نقصت عليه درتو على نار مهيله باش ما يتحرقش وباش ما يطيبش ما يتحمرش من الفوق والداخل يبقى خضر. المهم خاصو يطيب على نار مهيله. هاد الكميه غادي نطحنوها مع الكميه اللي بقات، نص الكميه نطحنهم. عندي كيلو ديال اللوز غادي نطحنهم مع نص كيلو ديال سنيده، غنطحنهم بجوج مزيان. خليه شويه صافي. اللوز غادي نحيدو كله، صافي تحمر ونخليه تيبرد باش نطحنو ونعاودو نتلاقاو. اللوز اللي طحنته هو هذا، طحنته مع نص كيلو، عندي كيلو ديال اللوز طحنته مع نص كيلو ديال السكر كلاصي، هو هذا. عفوا نص كيلو ديال سنيده. اللي غادي نضيف عليه جوج معالق كبار ديال الزبده، وغادي نضيف عليه جوج معالق كبار ديال الكونفيتور ديال المشماش. الا كان عندكم كراميل من الاحسن تا هو تيجي زوين. كراميل نضيفوه حتى هو ونخلط. الا كانت عندكم صلصه ديال الكراميل تعوضوها بالكونفيتور تجي زوينه. ونضيف جوج معالق ديال الماء الزهر ونخلط. هاد العقده ما تتبغيش تكون قاصحه، ماشي بحال كعب الغزال،
عقده ديال البريوات تتكون خفيفه، خاصها تكون شويه مطلوقه. ديال كعب الغزال خاصها تكون قاصحه باش ما تخرجش لينا، باش الكعبه ما تطرطقش، وتخرج العقده، وتخرج لينا العقده. البريوات خاصهم يكونوا شويه مطلوقين باش يجيو رطبين. غادي نضيف شويه ديال المزهر، نزيدو وندلك. ومن الاحسن تجيبوا الورقه ديال البسطيله في نهارها، ما تخليوهاش تبات. من الاحسن باش ما تعذبكمش، تجيكم ساهله ملي تكونوا تطويو البريوات. صافي العقده تجمعات. ها هي الطبق. انا بغيت ندير بريوات شويه كبار، على هاد الحجم. غادي نكور اللوز ديالي على هاد بنفس الطريقه. الا بغيتو تجيبوه عبار واحد عبروه في الميزان. غنبقى تنكور بهاد الطريقه تنكمل ونرجع. الكوارع ديالي كورتهم، ها هما ساليتهم. ممكن الا بغيتوهم يجيوكم تقاده وحده تعبروا في الميزان، ديروا 10 غرام. ويجيكم القياس قد قد. من بعد ما ساليتهم غطيتهم بلاستيك غذائي باش ما ينشفوش ليا، ونتلاقاو باش نشوفوا كيفاش تنطويو البريوات. ديت الورقه، ها هي عندي كيلو ديال الورقه. خديتها طويتها على جوج، وبغيت نحيد هاد الجوانب هما الاولين. هاد الجوانب الزائده غادي زيدها. صافي ونعبر 3 الصباع ونقطع. الصباع ونقطع. ممكن الورقه تقطعوها بمقص. 3 الصباع ونقطع. انا قطعتها عبر واحد. غنبقى غادا بنفس الطريقه تنكمل الورقه ديالي كامله ونرجع. من بعد ما قطعت الورقه سرحتها على هذا الشكل. ندير الزيت، ندهنها بالزيت. من الاحسن البنات، وديما تنقولها، الورقه تجيبوها الا بغيتو تخدموا بها في نهارها، تجيبوها ما تخليوهاش حتى الغد لي باش ما تعذبكمش ملي تكونوا تطويو. انا درت عقده ديال اللوز في هذا الحجم. تناخذ الورقه دائما الجهه الحشه تنديروها الفوق والجهه الرطبه تتكون لتحت.
تناخذ العقده ديالي بحال هكا وتنتنيها بحال هكا ونضغط واحد شويه باش الجوانب ما يكونوش، ونصايب بيدي بحال هكا، نقاد بيدي باش الجوانب ما يكونوش خاويين. حيت ملي تيكونوا الجوانب خاويين تيتحرقوا لينا فاش نكونوا نقليو البريوات تيتحرقوا هكا. وتنضغطوا حنا تنقادو وفي نفس الوقت ناخذ شويه دقيق. حنا يعني تنلويو بريوات تنسرحوهم وفي نفس الوقت تنقادو الجوانب باش هنا هاد الجوانب ما خاصهمش يكونوا خاويين. ملي تيكونوا خاويين راه فاش نكونوا نقليو البريوات تيتحرقوا لينا. ما حدنا تنطويو، حنا تنقادو باش دوك القنيتات ديال البروات ما يكونوش خاويين. حيت الا كانوا خاويين دوك الجناب ما غادي يتحرقوا لينا. صافي نحطها على هذا الشكل. غنعاود معكم وحده. تنوضع عقده ديال اللوز، تناخذ هاد القنت وتنضغط واحد شويه بحال هكا مع حدي غاده، وتنصايب في العقده باش الجناب يكونوا هامرين بحال هكا. ندير شويه ديال الدقيق والماء وتنخشي بهذه الطريقه. العقده الا باتت راه غتعذبكم بحال هكا. تيجيو في هاد غادي تيجيو بحال هاد الشكل. انا غادي نكمل بحال هاد الشكل. هاد الشكل يعني هاد الحجم مزيان، ما كبيرش وما صغيرش. انا غادي نكمل العقده ديالي ونتلاقاو. ما انا كملت بريوات ديالي. في هذا الاثناء شعلت على الزيت وخليته يسخن باش نقليهم. بقاو معايا. بريوات ديالي تحمروا وما تحلاتش ليا الورقه، يعني ما خرجتش العقده، بقاو كما هما. خاص يكون اللون موحد، يعني خاص يكون اللون ديالهم بحال هذا الشكل، يكون محمر.
انا ناقصه البوطه، دايره البوطه نار مهيله، دايرها على نار مهيله باش يطيبوا على خاطرهم ويتحمروا على خاطرهم. ما نجهدوش العافيه باش ما يتحرقوش. البريوات تيبغيو العسل بزاف وتيبغيو نخليوهم مده طويله في العسل. من الاحسن مثلا الى طيبنا البريوات في الصباح نخليوهم حتى العشيه عاد نحيدوهم من العسل يشربوا مزيان العسل. غادي نديرهم في العسل. ضروري من الورقه تخدموا بها في نفس النهار اللي غادي تجيبوها، حيت ملي تتبقى حتى الغد ليه راها تتخسر، تتعذب في الخدمه ديالها، تتبقى تقطع. يعني نكون محضره انايا العقده عاد نمشي نجيب الورقه. غادي ناخذ العسل وغادي نزيدو من الفوق فوق البريوات، وغادي ندير دابا القليه الثانيه. وغادي نبقى غادا بنفس الطريقه تنكمل البريوات ديالي كلهم ونتلاقاو. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ديالي. خليتهم في العسل 3 السوايع. قد ما خليتهم في العسل مزيان، خليهم يشربوا العسل مزيان على خاطرهم. هذا هو الشكل النهائي، نتمنى يعجبكم. درت زوقته بالزنجلان، درت الزنجلان غير في قنيتات، ما درتوش في البريوات كاملين. نتمنى يعجبكم الوصفه ديال اليوم، تنال اعجابكم وتبارطاجيوها بين الاهل والاحباب باش تعمل فائده. الى فيديو قادم بحول الله.